السلام عليكم بنات، الميمات، الحبابات، كل شيء اللي بغات تنقص من الوزن ديالها البنات وبغات دير صيام متقطع خاصها تشجع وتبدا. انا هذه سيمانه دابا باش اكتشفت هاد المورينغا. ما نقولش لكم طيحت 30 كيلو في السيمانة، لا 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 لا، انا شحال وانا صراع مع السمنة، يعني كنقص بشوية بشوية. ولكن هاد السيمانة دابا قريبه 10 ايام اللي تيليزت فيها المورينغا لقيت نتائج هائلة البنات. ما تنساوش ديروا اشتراك وديروا واحد j'aime وباش تبقاو معايا باش تشوفوا كيفاش صاوبتها وكيفاش كنتيليزيها وكيفاش كنديرها في صيام متقطع وكيفاش نقصت بها الوزن، ومازال كنقص ومازال باقا الصراع البنات. مرحبا بكم عندي في قناة، وما تنساوش ملي تبغيو تشريو المورينغا البنات شريوها وشريو الطريه. شو هاد العطار ديالكم غتاخذوا الطريه، ما سموها شجرة الحياة الا شجرة الحياة. مرحبا بكم البنات باش نعرفوا ان شاء الله في فيديوهات الماجي كيفاش تستعملوها.